مرحبا كيفكن؟ إن شاء الله كل شي تمام. أنا مها وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. مثل العادة بهيدا البودكاست رح احكي بس بالعربي، بس مش بسرعة. اوكي، يعني رح احكي شوي شوي على مهلة لتقدروا تسمعوا وتفهموا. وإذا في شي كلمة جديدة أو صعبة رح حاول إلكن شو معناتها بالعربي. وفيكن تسمعوا هيدا البودكاست بالسيارة انتو رايحين عالشغل، أو بالباص أو بالقطار أو بالبيت، إذا كنتو عم تشتغلوا بالبيت أو عم تعملوا أكل بالمطبخ، فيكن تسمعوه بأي وقت. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم بدنا نحكي عن موضوع كتير حلو، هو الشغل بلبنان والمعاشات. هلأ بعد شوي رح أقول شو يعني المعاشات. رح خبركن عن ساعات الشغل بلبنان، يعني كم ساعة عادة الناس تشتغل هون بلبنان، وكيف الدوام شو يعني من أي ساعة ببلش الشغل، من أي ساعة لأي ساعة بيخلص هيدا الدوام، وكل قديه بتاخد الناس المصاري، يعني كل قديه بتقبض الناس المصاري، كل أسبوع، كل يوم، كل شهر، وقديه عادة بتقبض الناس، قديه عادة. وعادة بيقبضوا بالدولار أو بالليرة اللبنانية. فاليوم رح جاوب على هيدول الأسئلة، ومثل العادة بالعربي بس، مش بالفصحى، باللهجة العامية، يعني مثل ما منحكي هون بلبنان. أول شي رح نحكي عن ساعات العمل، يعني ساعات الشغل. كم ساعة عادة الناس بتشتغل هون بلبنان؟ عادة الناس بيشتغلوا 7 أو 8 ساعات باليوم، و5 أو 6 أيام بالأسبوع. هلأ أكيد في ناس يمكن بتشتغل أكتر من هيك، وفي ناس يمكن بتشتغل أقل من هيك. مثلا المعلمات بالمدرسة بيشتغلوا بظن أقل من 8 ساعات، والناس يلي بيشتغلوا بالمستشفيات بيشتغلوا أكتر من 8 ساعات. يمكن في ناس بتشتغل 12 ساعة باليوم، بس أكيد مش 6 أيام بالأسبوع. والعطلة بلبنان أو الويك أند بلبنان هو سبت وأحد، بس كمان في أوقات الناس بيشتغلوا السبت نص نهار، يعني نص دوام، مش دوام كامل، حسب الشغل. وأكيد متل بأي بلد الشغل مش نفس الشي وين ما كان. يعني الشغل بالمطعم مش متل الشغل بالمكتب أو الشغل بالمول أو الشغل بالبنك. فبكل شغل في دوام، مثلا دوام من الساعة 8 للساعة 4 بعد الظهر، أو دوام 9 5، أو دوام 7 7. ببيروت أكتر شي الأشغال هيك من 9 لل5 إذا بمكتب، بس إذا بمستشفى ممكن 7 7، يعني من 7 الصبح لل7 بالليل، 12 ساعة. فأكيد لما يكون الدوام 12 ساعة بيكون 3 أو 4 أيام بالأسبوع، يعني مش كل يوم. وببيروت قليل ما نشوف حدا بيفل من شغله الساعة 3، يعني الساعة 3 كتير بكير. أكتر العالم بيفلوا من شغلن أو بيخلصوا شغل الساعة 5 أو 4 أو 6.
هلأ بصيدا في ناس إيه ممكن تخلّص شغلها الساعة 15:00 بس ببيروت لأ، قليل. هلأ بدي أخبّركن شوي عن المعاشات. شو يعني المعاش؟ معاش يعني بالفُصحى الراتب، يعني المصاري يلّي نحن مناخدُن من صاحب الشغل آخر الشهر. فيمكن نحن بلبنان منقول معاش ما منقول راتب، هيك منسميه هيدا اسمه، لأنه بيشبه كلمة عيش أو عايش، لأنه نحن ما فينا نعيش بدون هالمعاش أو بدون هالمصاري. فعادةً بلبنان الناس بتقبض، يعني بتاخُد هيدا المعاش، بتاخُد المصاري كل آخر الشهر، وقليل ما نشوف حدا بيقبض المعاش مرّة بالأسبوع أو كل يوم، عادةً مرّة بالشهر. والمعاشات كمان مش نفس الشي وين ما كان، يعني إذا الواحد كان بيشتغل بكافيه مش متل يلي بيشتغل بشركة هندسة، أو مش متل يلي بيشتغل بمحل تياب. فإذا كان الشخص متعلم، يعني اتعلم بالمدرسة واتعلم بالجامعة وتخرج من الجامعة وأخد شهادة ليسانس، مش متل الشخص يلّي ما اتعلّم بالجامعة وما عنده ليسانس. فهلّأ بلبنان في عنّا شوية مشاكل أو مشاكل كتير بالبلد، فعشان هيك المعاشات هلّأ مش كتير منيحة متل قبل، متل قبل من 5 سنين بسنة 2019. فقبل سنة 2019 كانت الناس عادةً تقبض يعني بين 600 أو $700 أو $800 أو أكتر حسب بالشهر أكيد. بس هلّأ الناس عم تقبض، يعني أول شي عم تقبض نُص المعاش بالدولار والنُص التاني باللبناني، يعني بالليرة اللبنانية. والمعاشات هلّأ كتير قليلة، يعني في ناس بتشتغل بمدارس معلمات وبتقبض 300 أو $400 بالشهر بس. هلأ أكيد بالمدينة متل بيروت وصيدا دايماً المعاشات أحسن أو أكتر من غيرها. هلأ ممكن نشوف معاشات بصيدا وببيروت 800 أو $900 يعني متل قبل أو أكتر حتى. إذا كان شخص بيشتغل بشركة كبيرة أو شركة أجنبية، أجنبية يعني مش لبنانية، متل من أمريكا أو من فرنسا أو من أي بلد تاني. فهلأ لأنه في مشاكل شوي بالبلد، في كتير ناس عم تحاول تعمل شغل لإلا، يعني شغل خاص. في كتير ناس عم تحاول تعمل business لإلا، لأنه المعاشات كتير قليلة. ففي كتير ناس عم تشتغل أونلاين مع شركات أجنبية، لأنه هيدي الشركات بتدفع المعاش بتدفع بالدولار، فهيدا الشي أحسن من الشغل بلبنان ومن المعاش بالليرة اللبنانية. فعشان هيك هلأ في كتير فريلانسرز، وأنا وحدة من هيدول الناس. وأنا كنت أشتغل بمستشفى، ف فلّيت تركت الشغل، فلّيت من الشغل لأنه المعاشات كانت كتير كتير قليلة والشغل كان كتير. وهلّأ عم باشتغل لحالي، يعني لوحدي، يعني مش بشركة أو بمدرسة، مش عند حدا. فعندي شغل لإلي، عندي شغل خاص لإلي، وكمان في كتير ناس هيك عم يشتغلوا متلي. ولازم نقول شغلة إنه أكتر الناس بلبنان، يعني في كتير ناس بلبنان وأكترية الناس
عادة عندن حدا من العيلة عايش برا، يعني برات لبنان، بأمريكا، بأوروبا، أو بشي بلد عربي، دبي، قطر، السعودية، الكويت. فعشان هيك هيدول الناس يلي عايشين برا دايما بيساعدوا أهلن بلبنان. يعني صح إنه المعاشات قليلة هون بلبنان هلأ، بس يعني عادة دايما في شخص برات لبنان عم بيساعد عايلته هون بلبنان، وهيدا الشخص يعني بيشتغل برا وبيبعت مصاري من برا على لبنان. ولأنه هلأ عنا شوية مشاكل بالبلد بالمصاري، ففي كتير ناس عم تسافر وتروح تشتغل برا، لأنه برا المعاشات أحسن بكتير من هون. إن شاء الله قريبا يتحسن كل شي بلبنان، يعني إن شاء الله الشغل يصير أحسن والمعاشات تصير أحسن، وما يسافر حدا ويفل من بلده، وتبقى كل الناس وكل الشباب عم تشتغل هون بلبنان وللبنان. هيدا كان كل شي لليوم. خبروني انتو شو رأيكن بهيدا الموضوع، أو كيف المعاشات عندكن ببلدكن وكيف الدوامات. اكتبولي تعليق بالعربي، وأنا بشوفكن ببودكاست جديد إن شاء الله. مع السلامة.